يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا يا عتيبة في محلك حطانا أقولها عن بني عمي هلا لا ولا أمدها شروق أهل الطيب والعنف وانا من حل ضيف على قحطان نستقبله دام البقا وانت موحنا ترانا خوان حنا سوا كلنا بالفعل والمرجله يا محمد بن شديد شد زرجا الحصان صوت لبلب ده وصوت لبن قرمله انت تقوله ولكن وين رمز الامانة ليتك تداري رفيتك لا يبي نزعله أقول شحم يا مرهب يا طويل اللسان تراك تدبي سوى تسر وفسم بلا يا المسردي وش يعوضك في هذاك المكان حنا نداريك مار انت تبى مشكلة الكلمة الضايعة ما هي بقسم رحمة نظف لسانك لا وتغسله في المغسلة انا نويت التفت للسيف والجب خانة اصبر يا لين اربط المجنون بسلسلة لا تدخل المعركة بسلاحك الطرطعان ما عندنا غير صنع الروس بوقنبلة اصمل يا خالد وعشرك لا تعود ثمان حنا نسيطر على الخيال ونجندله ما عندكم غير كثر الحك يطول الزمان كم لي وانا اعلمك والظاهر انكد حاله والله ما فينا يا ابن عصي ذي ليلى وجبانا وانسان تقوى كلام اللي بصدرك له وان كنت قد الكلام اللي تقوله قله يمسح الجوخة خذناها عيان بيان وش لو نقدم عذر وانت ما تستاهله الضرب بالسيف غير الضرب بالخيزران الخيزران انكسر وسيوفي مصقله يلي فقدت الثقه لا تفقد الاتزان لو التفت لك تعيش بعيشة المهزلة نسيت سوق الزكاة اللي ما هي في رمضان لكني أحبكم للهرج والبلبلة أنت مضران على لعبة الدلع والحنان وبعتقك عتق من سلم وراح الهلا نسيت مسراك منها كالديار يا فلان من تبردي ما رشد من تبردي ما رجت شدتك مستعجلة
من فوق شربك حاجة زيت ولا دهان قدام الافضحك قد ما الناس عظب صلاه قدام